أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة ياسين مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. وما علمناه الشعر وما علمناه الشعر وما علمناه الشعر وما ينبغي له وما ينبغي له وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. ذكر وقرآن مبين. ذكر وقرآن مبين. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صدق الله العظيم.